السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونون يا رب بخير. اليوم عندنا فلوج، هو فلوج النوم، يعني فحص النوم. اليوم رايح بدي أنام بالمستشفى مشان نساوي فحص للنوم تبعي. هذا الواحد يساويه لما يتنفس بس من أثمه، ما يتنفس من منخاره، أو لما يكون عنده شخير. وأنا ما أعرف إذا لاحظتم بعض فيديوهاتي تحسون بيها خرة مثل اتنفس من اثمي. هذا بالانجليزي اسمه شلاف، بالالماني اسمه شلاف لابور، وبالانجليزي اسمه سليب لابوريتي. طبعا ماخذ معي شنطة عدة النوم والتحويلة، وراح احاول اصور الليل باكمله واذا قدرت، وراح نكون مع بعض ان شاء الله. يلا السلام. طبعا حبايبي حاليا وصلنا على المشفى، هي عيادة حد المشفى. هاي قفلنا السيارة ورانا ورايحين لا نشوف شلون راح يكون الوضع. اهلين اصحابي، حاليا انا صرت بغرفة، الغرفة المخصصة لي. راح يجي واحد بعدين يحط علي الكابلات، ما بعرف شو، ممرضة او ممرض ما بعرف. وراح اوقع الحين كم توقيع يعني مشان داتا شوتس، وبعدين راح انام هين وفي حدا راح يوصل علي هذا الجهاز مع الكابلات، وراح يراقبوني بغير غرفة على الكمبيوترات شلون راح يكون النوم ودقات القلب، يعرفون شو سبب ضيق التنفس او التنفس من الاثم، و... واذا بدي عملية بالمنخار ولا لا، انه عملية انحراف وتيرة او هيك شي. طيب اصحابي، شو نشوفكم بالفقرة الثانية. جيناكم حبايبي بعد ما ركبوا الأجهزة علي لأشرح لكم شو ركبوا، شلون بدي أنام. ركبوا هين هذا اللزقات الطبية، هن ما لزقات، هن ميكروفونات. ركبوا 1 2 3 4، وركبوا مرة اثنين مشان فحص الدماغ شلون يشتغل أثناء النوم، وشلون الجهاز العصبي يشتغل. طبعا هذين الكابلات ركبوهم كلهم على هذا القسم، وركبوا واحدة هنا على أذني، هاي مشان فحص الزفير. وبعدين حطهم 3 لزقات على الصدر، طبعا شالهم الشعر مشان يلزقن شو اسمه مظبوط اللزقات. وبعدين لزقهم لزقتين تحت الركبة على الرجلين مشان ينفحص كامل الجهاز العصبي. بعدين سوينا الفحص طبعا حكتني من الميكروفون هين، هذا ميكروفون بكاميرا، فحصتني حكتني انه حرك عيونك يمين يسار بالضبط فوق لتحت، حرك اجريك وجرب اشخر. طبعا حبايبي الفحص هذا هو كله مشان الشخير او مشان التنفس بس من الاثم. يعني في حال واحد انه عنده منخار وبيه مشكلة ما يقدر يتنفس من منخاره بالليل، يشوفون شغل دقات القلب والتنفس وشغل المخ أثناء النوم. طبعا هذا حتى هذا سانسور هين ركبوه كله كابلات. شلون بدنا نعرف؟ طبعا الكابلات ذن بدهن يظلن للساعة 5 أو 6 الصبح، وبعدين بدي أحكي مع الطبيب، وبعدين أشوف شو ما يصير معي راح أخبركم. يلا حبايبي، الوقت حاليا تأخر ولازم أنام قدر الاستطاع مشان أنفحص. طبعا فتكم شغلة، كل الأجهزة موصولات على هذا الجهاز، وهذا الجهاز موصول على الكمبيوتر على غير غرفة بغير غرفة، يراقبوني طول الليل عن طريق الكمبيوتر. ماشي حبايبي، الصبح نحكي معكم مرة ثانية. يلا حبايبي، تصبحون على خير. صباح الخير حبايبي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ حاليا الساعة 5:45 دقيقة
جت الممرضة شغلت علي اللزقات وهالشغلات. ورحت كنت بالحمام تحممت، شلت كان بي مادة لاصقة حطيتها على راسي مشان الحساسات. شلون كانت النوم صراحة، النوم كانت صعبة على الكابلات وهالشغلات. طبعا هالشي هذا ما لازم يكون الواحد مرضان لا سمح الله يسويه، ولا حاسس بضيق تنفس، او انا بالزمانات مالك الخبط على منخاري مكسور اللوح الغزاز بشباب كثير يعرفون هالقصة. ومشان هيك صاير عندي انحراف بالوتيرة. فالطبيب دكتور الأذن أنف حنجرة هو قال لي ساوي هذا الفحص مشان يتأكدون من وين الشخير تعيجي وضيق التنفس. هو ما بي شي الحمد لله، بس زيادة الخير خير. طبعا اللي يسأل ايش قد تكلفة هالشي، حاليا أنا بألمانيا تكلفة هالشي ولا شي هذا على التأمين الصحي. ما أعرف بالدول العربية ايش قد تكلفته. حاليا بدنا نعمل له شوية عبين ما يجي الدكتور ونحكي شوي، انه يقول لي شو صار معي اثناء النوم، وشو هي المشكلة، اذا بي مشكلة. بس ما اظن بي مشكلة، انا اتوقع مشكلتي شوي وزني زايد هالفترة، لازم اسوي روجين. اظن الوزن زايد له علاقة بهالشي كمان. طيب حبايبي، يلا يعني بدي احاول نعمل لي شي نص ساعة بين ما يجي الدكتور يجي على الساعة 8 الا ربع. ماشي، يلا اشوفكم بالفرة الجاية. سلامات. السلام عليكم احبابي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ حاليا خلصت وطلعت النتيجة انه لازم اخفف من وزني كثير، والا بدي يضل معي ضيق تنفس بالنومة. طبعا ضيق التنفس يسبب امراض كثيرة، هي طبعا نصيحة لكل واحد. احتمال يسبب ذبحة قلبية، احتمال يسبب جلطة دماغية. فبي كثير عالم معاه ضيق تنفس، يعني تقريبا 70% من نسبة العالم على الكرة الأرضية معهم ضيق التنفس، بس الواحد ما يدري. يعني بصراحة شلون دريت يوميتها؟ لما رحت بدي اشوف منخاري، شوفهم يعني مو كثير جالس، فهم قالوا لي انه بجهاز لازم تستخدمه بالبيت نومه ليلة واحدة ونشوفه ثاني يوم كيف الفحص. ففعلا يوميتها فحصت، فطلع معي نسبة التنفس بالليل قليلة. طبعا هذا صار معي اول ما صرت سمين اول ما اسمنت. فهم نصحوني بالدكتور كوخ، يعني اي واحد يحس هالشي يروح الطبيب، طبيب خاص بالحنجرة، ويساوي هذا الفحص. طبعا عندي يعني موعد ثاني، الموعد الثاني راح الواحد يجرب يركب ماسك عليه ويشوفون طريقة النوم. بس هو اكثر شيء يعني اللي يأثر على الشيء هو السمن، فالسمن. طيب حبايبي، لهذا اليوم يخلص الفيديو، ورايح ارجع على البيت تاني، ونشوفكم في فيديو جديد، واتمنى يكون المعلومات فادنكم. يلا حبايبي، السلام.